السلام عليكم خواتاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. هنايا كنا معروضين عند اختي، كبرت بينا الله يكبر بها العشاء، وبغيت نبارطاجي معكم الطريقة ديالها في طيبت لنا الكتف مرافق مع الخضرة في الفران. بغيت نشارك معكم طريقتها، كتجي غزاله تبارك الله. هنايا بالنسبة للخضره ديروا اي حاجة كانت عندكم متوفرة في الدار. حنا درنا اللوبيا شعره والبروكلي والفول والبطاطا، وانتم ليكم الاختيار بالنسبة لكل واحد شنو كيبغي ياكل. درناهم هنايا في هاد l'appareil هادي يتفوروا، واللي ما عندوش يدير غير البرمة والكسكاس، راه كتجي نفس المراحل. بالنسبة هنايا للكتف غادي ديروا كما هكا بالموس، كتفلحوا داك الكتف وكديروا الثومه صاينه هنايا كتنقيوها وكديروها هكا يعني حبات. بالنسبة للثومه يمكن راه كتشوفوها كثيرة، ولكن راه درنا جوج حنا ديال الكتوفه، راه هذيك الكمية ديال جوج. كديروها لداخل هكا تدخلوها، وراه ما كتجيش باينة من كطيب، لان كتدخل الفران راه كتذوب ما كتجيش باينة، وكيجي المذاق ديالو رائع جدا. تبعوا هاد الطريقة هادي وكيجي فتي. بالنسبة خواتاتي للعطريه دارت الملحة، الابزار، البزار ما تكثروش به بزاف، لا هو لا الملحة على حسب الذوق، سكين جبير، الخرقوم البلدي، شوية ديال التحميره والقزبر يابس مطحون، وشوية ديال الزعتر يعني كتحكوها كما بين يديكم، ومعلقة كبيرة ديال الزبدة، وشوية ديال زيت العود. بالنسبة لهذا كتجي هكا بحال la pommade، يعني بحال الكريمة كتجي العطريه مع ديك، كتميلونجيوها مزيان وكدهنوا مزيان الكتف ديالكم، وكتدخلوا العطريه لهذوك الفتيحات اللي كنا درنا بالموس. وهنايا كنغلفوه بال papier ديال الفران، ونعاودو نغلفوه مزيان بال papier aluminium، وكتدخلوه للفران على نار مهيله بزاف وتخليوه يطيب على خاطرو. بالنسبة للخضره هنايا غادي نشحروها في مقلة فيها زيت العود، وشوية ديال الثومه، ضروري. وبالنسبة نديرو المعدنوس مقطع رقيق صافي، والعطريه الملحة والابزار لا غير. هادشي اللي كاين. المهم راكو تبارك الله وصل على النبي، العيالات راه بالنسبة للخضره راه كلشي كيعرف يديرها، انا غير كنقول لكم الطريقة اللي اعتمدنا وصافي، وانتم راه تبارك الله وصل على النبي راه كلشي حادقات. بالنسبة للبطاطا حتى هي، نفس المقادير، زيت العود والثومه كما كتشوفوا خواتاتي، المعدنوس وشوية تاع الملحة والابزار. هي البطاطا ما تخليوهاش تفور بزاف حتى تولي لكم يعني تاخذ اكثر من الطياب ديالها، لان فاش غادي تمشيو تشحروها مثلا في المقله غادي تولي كما نقولوا معجنه، يعني غتولي بحال la purée وما كتجيش زوينة في المنظر. يعني فاش تحطوها تاخذ غير واحد القياس ديال الطياب ديالها صافي، وخليوها ما غادي تزيد تشحر، غادي تجي هي هذيك. كما كتشوفوا خواتاتي نفس اللي درنا في اللوبيا الشعرة، نفس اللي درنا في البطاطا. البروكلي تقدروا تشحروه بنفس الطريقة، وتقدروا تخليوه غير بمليحه وواحد الرشيشه ديال البزار، يعني ما تشحروه ما والو، تخليوه هكاك يعني غير هكاك مفور حتى هو كيجي زوين. هنا اللوبيا شعره راها واجدة. المهم هنا راه غير نقص لهم يعني البوطه على نار مهيله صافي، وراه كلشي طايب، غادي غير ياخذ ديك التتبيله صافي لا غير. هنايا الفول، المهم كما كتعرفوا الفول العطريه ديالو راه معروفة حتى هي، الملحة، الابزار، الكمون، وشوية ديال التحميره، واللي يبغي الحار يدير شوية ديال الحار. ودرنا واحد المطيشه محكوكه والمعدنوس والثومه. هنايا خواتاتي كنسرع لكم باش ما يجيكمش الفيديو ممل وطويل. هنا كما كتشوفوا خواتاتي راه كتخرجوا اختي من الفران، عرفتوا طايب زبدة. وواحد الحاجة مهم بالنسبة للطياب، كياخذ ساعة، ساعة ونص على حساب اللحم كيفاش داير. المهم الا كان غير صغير الخروف صغير يعني ما كياخذش وقت كبير، والا كان يعني خاصو شوية طياب المهم عينكم ميزانكم. انا اختي راه زادت اللحم، لان ولا قلت لكم تبارك الله والصلاة على النبي كنا كثارين، راه زادت شي تقريبا شي 3 كيلو ديال اللحم، شرملاتو بنفس الطريقة ودخلاتو حتى هو الفران. وكتستف هنايا الخضرة اللي درنا، كديرها هكا. يعني شوية شوية مع الطباسه. راه الطباسه كبارين، راه غير ما راه هذوك الكبارين كاع راه غير ما خداش حقه. بالنسبة للحم واحد الحاجة في الفران من تقلبوه وتعرفوه طاب مزيان، كتحيدوا داك ال papier aluminium من الفوق وتحيدوا داك ال papier ديال الفران اللي كتدخلوه للفران، ودهنوه بالزبده وتخليوه يتحمر غير بشوية الزبدة، ماشي بزاف باش ما يجيكمش فيها ليدام. صافي. والخضره هنايا تستفوها خواتاتي كيف ما يعني الطريقة اللي بغيتو، اي حاجة بغيتوها في التقديم. التقديم هنا حطينا حنا التقديم المهم عادي، وانتم تفنوا في التقديم، اللي بغى يتفنن في التقديم له الاختيار. المهم درنا حتى الروز، ولكن الروز يعني ما شاركتوش معكم لان شي حاجة عادية. المهم سلقنا الروز عادي ودرنا معاه ال maïs والطون ديال الزيت صافي والمايونيز، هادشي اللي درناه، ودرناه مع الجناب حتى هو ديال الخضرة. هادشي اللي كاين. بالنسبة للفول ما درناهش كما شفتوا، راني شفتوا في ديك اللقطة راه دازت، راه حطيناه في طبيصلات الصغار. المهم انتم المهم كلشي راه واضح. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يعجبكم. ما اختي مسكينه كتحط وانا كنصور ايوا الله يسمح لنا منها وصافي. هانتوما تشوفوا الروز راه درتو بهذه الطريقة. انا قلت لكم راه يعني الروز عادي، بغيتو تحطوه غير هكا عشوائي حطوه عشوائي، المهم اللي يرتاح في شي حاجة يديرها. اهم حاجة انا بغيت نشارك معكم غير الطريقة ديالها في الكتف كيفاش كتجي. والله العظيم الا صدقوني درتها حتى في الدار ديالي، جا رائع جدا جدا جدا. عرفتوا ديك الطيبة ديال الزعتر مع القزبر يابس، مع كتجي واحد لوغو رائع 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 جدا. وراه ان شاء الله العيد الكبير قريب ان شاء الله، الله يبلغنا ان شاء الله العيد الكبير ان شاء الله بخير وعلى خير، ونكونوا ان شاء الله في صحة جيدة، ونكونوا كاع فرحانين ان شاء الله بحول الله. بالنسبة ديروه لوليداتكم، تفرحوا به ريوسكم ووليداتكم، علاش لا؟ ماشي ضروري الانسان حتى يكون شي عراضه ولا شي حاجة عادي ديروه. راه جاي العيد الكبير ان شاء الله، وديروه بصحة والراحة، وديروا هاد الطريقة وتفكروني ودعيو مع اختي. هنايا المهم درنا هنايا دوك العويدات، درنا الكاشير، الفرماج، tomates cerises وال cornichons. وانا قلت لكم بالنسبة للتزيين ديروا اللي بغيتو. المهم حنا درنا داكشي اللي كان متوفر عندنا في الدار درناه. نتوما بحال هذاك اللون الاحمر وهذاك هرس شوية ديك لان درنا حنايا الخضرة مليئة بالالياف درنا الخضر بزاف. صافي. وطبق التقديم هو هذا تقريبا راه وجد. وكنتمنى لكم اخواتاتي شهية طيبة وتجربوه. وشكرا بزاف على المشاهدة اللي وصل بالنسبة للناس اللي وصلت حتى لاخر الفيديو. وكنتمنى لكم كل ما تمنيتو ان شاء الله، الله يفرحكم. وشكرا بزاف بالنسبة للناس اللي كتبارطاجي، شكرا بزاف، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.